رجعت لكم اليوم بعد غياب طويل. يا مرحبا. اليوم رجعت لكم بموضوع كلش مفيد للجميع، وهو كيفية إرسال موقعك واستلام موقعك وفتح موقعك في برنامج Maps.me. هذا موضوع جدا مهم للجميع. قبل لا نبدأ الشرح أصدقائي، اللي أرجو منكم أول شيء الصلاة على محمد وآل محمد. أصدقائي، مثلا أنت رايح، أو مثلا أنت تريد تروح إلى شخص في محافظة ثانية وما تندل بيت صاحبك، أو دكتور لا سامح الله، أو مطعم فلاني بأي منطقة بغير محافظة، وما تعرف هذا المكان وين يكون. تطلب منه يرسل لك موقعه من برنامج Maps.me، أو بالعكس يعني مثلا صديقك يريد يجي عليك من غير محافظة وما يعرف وين مكانك، أحسن ما تظل تدلي بيه وادخل من المنطقة الفلانية واطلع من المنطقة الفلانية والشارع الفلاني، وبعد سنتين لو يوصل يمك لو ما يوصل، ما أعتقد يوصل. لو يندل مكانك لو لا. عن طريق هذا البرنامج يوصل لك مباشرة. هسه أصدقائي خلينا نشرح لكم شلون تستعمل هذه الطريقة. أولا خلينا نطلع من برنامج Maps.me، نروح على الواتساب. ندخل على الواتساب، عندنا هنا هذه الأيقونة اللي تشبه الدنبوس، نضغط عليها. بعدها نضغط على الموقع اللي باللون الأخضر، ضغطنا عليه. أرسال موقعك الحالي أو مكان ما قريب، يجب السماح للواتساب بالوصول إلى موقعك. أدخل على الإعدادات. بعد ما دخلنا على الإعدادات، أذونات، ندخل على الأذونات، مو خشم، أذونات. هذا هسه طلع الموقع عندنا. بعد ما طلب من عندنا الإذن، انطيناه الإذن واتساب، هسه طلع عندنا الموقع. هسه أصدقائي ننطي إرسال موقعك الحالي بدقة تصل إلى 6 أمتار. حلو، إرسال، هذا إرسال موقعك. تدز للموقع فقط، يضغط على هذا الموقع، مجرد الضغط على هذا الموقع راح فورا ينطي الاتجاه باتجاهك، الاتجاه الصحيح. او مثلا اصدقائي الشخص المقابل هو دز لك موقعه، هسه انت بالطريقه الاولى اللي هي هذه انت دزيت الموقع، يدخل على الموقع يدلي مباشر عليك، يوصله يمك بباب البيت او باب المحل. الشغله الثانيه انت تريد ترسل له الموقع، العفو هو يرسل لك الموقع اللي هي هاي، ارسل لك الموقع هو، شو تسوي؟ تدخل عليه، تدخل على الموقع بمجرد الضغط راح يطلب من عندك هنا خرائط، زوم، برنامج Maps.me. نضغط على برنامج Maps.me. دائما وابدا يا Maps.me، Maps، العفو Maps.me، راح يظهر. هسه شو ننطي؟ ننطي المسار الى، يعني من موقعنا للموقع مالته، المسار الى اللي هي هذه اللي باللون الاخضر، اول وحده من جهة اليسار، اضغط عليها، اعطانا هذا المسار. نضغط على بدء، راح يرسم لك You have arrived. راح يرسم لك الخريطة. ارسم لنا الخريطة والاتجاه اللي راح نسير به. الوقت هو 1 دقيقة، المسافة Turn right. Then turn right. 460 متر. هذا هو الموقع. راح نجي من موقعنا راح نتجه بهذا الاتجاه. راح نوصل الى الشخص المطلوب اللي هو هدفنا. هذا الراية راح يوصلنا الى مباشرة بطريقة جدا سهلة، فقط مجرد ارسل لنا الموقع بنفس الطريقة اللي وضحتها لكم هسه. شغلة جدا حلوة وسهلة، واحنا الجميع بحاجتها. اتمنى اصدقائي الكل يستفاد من هذا الموضوع. اللي ارجو منكم الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليصلك كل ما هو جديد ومفيد وممتع ان شاء الله. تحياتي لكم اصدقائي، نلقاكم بخير ان شاء الله، مع السلامة.